أيام كربلاء إنها لدموع، إنها لبكاء، إنها لعوي، اسمها همسات، شدة ما همست. هذا الحفل مع شاعر من مدينة كربلاء المبدع علي الإبراهيمي، استقبلوه بالصلاة على محمد وآل محمد. الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعظم الله لنا ولكم الأجر، وأحسن الله لنا ولكم العزاء في هذا المصاب الجلل. سائل الله عز وجل أن يجعلنا وإياكم من السائرين على نهج الحسين وآل الحسين، ببركة الصلاة على محمد وآل محمد. أسمعوني صلاة تليق بمحمد وآل محمد. هاي ترضي قلب. الطف يميل وبكتفي تراج هاي ونزيزة موت من حدري. الطف يميل وبكتفي تراج هاي ونزيزة موت من حدري. تراج هاي من ذان الزهرة يا الروهن، من ذان الزهرة يا الروهن. تراج هاي ها حبوبة ترضين بي، تقلها ضلع مكسور بضلوعك. تراجاج الطف السولف ايش قلك؟ تراجاج اذا نهبوا يا حبوبه، تراجاج صغير عمومتك راح من ايديه. مستحشة الطفلة باثر جدم الرمح، وصدت على الراس شافت بي صبح. عمه زينب راس ابوي هناك فوق، عم حسب براسه كم طعنه وجرح. كل شي ما اريد يا عم الدنيا بور، بس اريد بكتف ابويا انشد جنح. عمه خلف الله على ظل شفك عباها خلاف شفك، ان ظل ما يصح وجه ابوي مخضب ومنقوط شيب والتراب يعفر بوجه السمح. او شلت حفنة تراب بيدي وحسبيت وصدفه خنصر شفك البيها لقيت. بويا شو بقنك نفس تشبق نجيك، ارد اشم من ريحتك واستورحيت، او ماي عينك نقط علي بشراب، ردت اشرب منه بس بويا استحيت. تذكرت يا بويا عبد الله الرضيع، خاف ظنك بويا من تالي ونسيت وجيت. جيت اشكي لك يا بعد اهل وصباي، جروا رويحتي من ذنوب جيت وما حكيت قبالهم وكلمه صوت العمت زينب لله وراسك حكيت. بويا سلم لي على خدك ما الوح منيت شوقنا لجن تعذرت. بويا سلم لي على خدك ما الوح امنيته شبقنا لجن تعذرت. الشام يوجع بالدرب ياكل جدام، من قبل كنت شينا وهسا مشيت. وروحي ترفه وموش مالت تمشي غاد، ومن نصد لعمته استاحش لي بيت. القاع تجوين منهد حرق الخيام، ماكو غار او لا نبي ولا عش حمام. ربي رجع راس ابوي ومني تنام، من ركضت بحرقتي ولا الله اندعي. صلى الله على محمد وال محمد. اللهم صل على في ليلة العاشر واذا بالحوراء سلام الله عليها تسال عن اخيها ابي الفضل العباس، فيجيبها الحسين انه في الخيمة يصلي. فذهبت ورأت العباس يصلي، فقبل التسليم قالت له اشتقرب لك صلاة الليل عباس، اشتقرب لك صلاة الليل عباس، تقرب يا دعاء الطف قريته. فرعين على اخته وصاح حمعون عزرايل بالطف قعديته. ماخذ راحتي مقابلني الحسين طار الموت يمهم اجليته. فرحت بالظلام وتسلت خيوط وشافت شيرة الزهرة بلحيته. لزمت راسها وصاحت للحسين، الحسين ترى. عباس كمل جاهزيته، خلصت والصلاة تصيح عباس عباس. بعد موضوع يمكن ما حكيته، ما قلت لها باكر عني الحسين. ها عباس سولف لي بقضيته، قالها وداعتك يا عقال الحسين، باكر والصبح يبدل حكيته، باكر بس رماد تطيح الخيام والدخان هسه استورحته، باكر دوري عن خنصر حسين لان عالتربه دوره وما لقيته. انا راسم مخطط للي يهجمون، بس حسين يوقع واستحيته. زين الماي شنو اخباره عباس؟ قالها الماي يمكم امنيته. زين برجعتك سولف لي عباس، قالها ارجع عشان نرجع لك براس، وجيت ويا الهوى بخيال الانفاس، زينب بالهوى طشيت لك ياس، واحكي براحتك عن لا يهموك، واخذ لسان اخوك وصير عباس الشمر. قال هرجع لكن نرجع لك براس، وجيت ويا الهوى بخيال الانفاس، زينب بالهوى طشيت لك ياس، واحكي براحتك عن لا يهموك، واخذ لسان اخوك وصير عباس الشمر. الشمر حاجاني حسبة خال، ماين على ابن اخته وعقل وياه، ماين جبت من المدينة وياي، ماين اللي بقصتي واللي بشيلة رقية، بكوسر عزوبيته من قاطه وفا، اقبال زينب يخجل من العاطفة، للمخيم يضحك بنظرة امان، وللشريعة يخوزرتها بعاصفة. اقوامته ويا النهر والعلة هاي شلون خلى جروفه هيك مكشفة، عود ما سامع خبر انك تجي، لازم جروفه ينقبهن عفة، راح ياخذ رخصة من ام البنين ويلزم الماي على طول يكتفه. زينب بعباس تحلف مستراح، زينب العباس ياهو يحلفه. الحرشمت عنده الامان ويضعن، الفاضن عيونه لكن ما دمعن، الجار خيط من الجنان وعفه به، يخاف من هدوم اخوه يتقطعن، شال عينه بطيف ابوه حجه بشمس شال يديه على النجوم وتقطعن. الحول بجويريدهم ياخذ لطوش، الماكو واحد بيهم الموز المخوش، الغاد عندهم بالمدينه هناك بيته، وهسه خيمه زينب مسميها حوش، بيها صمت القاع والدنيا استماع الاثر وقع اجدام خيل ما تهوش، وكلمة الله وياك تحلى ويا النزال، الموت نزل عثق بينا وظل يحوش. المهم اختلف وقع الحرب، بس المفيد سيف عباس الحكب ماضيها، حسين طرش له يا اخو زينب اجيك افقلع اليمن تسويها، هم ناس قلال ما بيهم سلم صفي بالك خويا انا اقضيها، انا ناوي عليهم وشيبات ابوي انا اللي بديها وتراني هي.